انا عندي تدخل، ولكن قبل ما ندير هذا التدخل، الاخ اسعد الشرعي، راني باغي نحكي لك واحد الحكايه. هات قول. والله باغي، شوف، غادي نحكيها لك بالدارجة تاعنا، ولكن الا ما فهمتش نهدرها باللغة العربيه، ولكن لا لا، نفهمها. انا ضعيف في اللغة العربيه، ضعيف. لا لا، انا احب الدارجه، انا احب الدارجه، خلي براحتك في الدارجه. هذه القصة صارت في الثمانينات، في 86. ما كانش كاين الانترنت والفيسبوك والمواقع، كان كاين la correspondance، المراسله. انت راك في الجيل تاعي وتعرف، كان يشروا الجريدة وكانت كاينه واحد الصفحة تاع المراسله ويقول لك فلان من فلان باغي يتعرف على هو ايوه، اسمه هو التعارف، هو التعارف والمراسله. ركن التعارف تاع الثمانينات. انا راني انا حضرت على ذاك الجيل. وانا. ايوا، علاش راني نقول لك هكا؟ parce que الجيل تاع دروك ما يعرفوش هاد المسالة نتاع الفيسبوك. جزائري اتعرف على مغربي. راني نحكي لك واحد الوقت ما كانت كاينه لا فتنة ولا تبون ولا سعيد شنقريحه. كانت الجزائر غاية مع المغرب. جزائري تعرف على مغربي، هذا الجزائري من ضواحي نتاع بسكرة. تعرفوا ولاو يتراسلوا ولاو أصدقاء وتحابوا. واحد اليوم قرر هذاك الجزائري يبعث كما نقولوا احنا cadeau لهذاك المغربي. ما هو ال cadeau؟ ما هو ال cadeau؟ ما هو ال cadeau؟ cadeau، كي نقول لك cadeau، هديه، هديه. هديه، هديه، ايوه، هديه. بغى هذاك الجزائري، قرر باش يبعث هديه لصديقه المغربي. والمغربي في نفس الوقت قرر باش يبعث هديه للجزائري خوه. الجزائري automatiquement قال لك واش ما كاينش في المغرب، قرر باش يبعث له دقلة نور، التمر، تمر تاع بسكره. التمر تاع بسكره، بعث له صندوق تاع تمر تاع بسكره. والمغربي في نفس الوقت قال لك شا ما كانش في الجزائر، بعث له صندوق نتاع الموز. ايوه، طيب. ايوه، اسبوع بعد اسبوع تعيطوا في الهاتف. الجزائري سول المغربي، قال له واش رايك في الهدية اللي بعثتها لك؟ المغربي قال له ما شاء الله، عمري ما كليت هذاك التمر في حياتي، ما شاء الله، وعجبني كثير والذوق تاعه حلو c'est-à-dire كيما نقولوا حنايا اعترف بهذاك التمر نتاع بسكره، دقلة نور. والمغربي سول هذاك الجزائري، قال له وانت واش رايك في الهدية اللي بعثته لك؟ هذاك الجزائري قال له ما شاء الله، هذاك اللي بعثته لي الحمد لله وعجبني بزاف، ولكن كاينه مشكله. هذاك المغربي سولو، قال له اش هي المشكله؟ قال له عنده العلفه كبيره، العلفه. العلفه يعني ايش؟ يعني كنوات، هو حسبه كيف التمر، كل هذاك الخارجي وقاس الداخلي. طيب، ما فيش لا يوجد في الموز نواة. الموز كاين الاصفر وتاكل الداخلي. ايوه، تاكل اللي داخل، ايوه. عكس التمر. عكس التمر. الجزائري اكل الخارجي وقاس الداخلي. يا اخي، فكر الموزه اللي داخل البيضة هي النواة. الموز كالتمر، parce que هو موالف بالتمر، ياكل الخارجي ويقيس الداخلي. يا اخي. الجزائري هذاك موالف بالتمر، ياكل الخارجي ويقيس الداخلي. وإيش قال لها الجزائري؟ قال لها النواة كبيرة. قال له النواة كبيرة. أكل الخارجي وقاس الداخلي. وهذه قصة حقيقية صارت في 1986. الأب تاعي الله يرحمه حكاها لي، الأب تاعي الله يرحمه حكاها لي. الله يهديك يا سفيان. والله لا قصة حقيقية، والله والله. يا أخي اتق الله، مش يعني معقول الجزائري في تلك الفترة ما يعرف الموز؟ ما يعرفش الموز، ما نعرفوش الموز. حنا في هذيك حنا في الثمانينات الموز كان يجينا غير من عند les immigrés تاع فرنسا. طيب كيف يعني كيف فهم الجزائري ان هذيك نواه؟ اخويا اسعد، المشكل c'est que قال له بنين وحلو. ايوه الجلفه قال له بنين وحلو. الجلفه نتاع الموز قال له بنين، قال له بنين وحلو ما شاء الله، ولكن فيه النواة كبيرة. فكروا كالتمر، فكروا كالتمر. ايوه. الله يهديك يا اخي، والله العظيم امرضتني. والله لا قصة حقيقية هذه، حكاها لي بويا الله يرحمه، والله لا قصة حقيقية هذه حكاها لي بويا، صارت في الثمانينات. احنا ما كناش نعرفوا الموز في الجزائر. الله الله، في الثمانينات ما الموز. شوف الموز احنا الجزائريين عرفناه كي تفتحت الحدود نتاع المغرب في اواخر الثمانينات، 88، من فتحها الحسن الثاني مع الشاذلي، ولينا ندخلوا المغرب، هذاك وين عرفنا الموز. مش معقول يا اخي. راني نحكي لك، انا الجيل تاع السبعينات، اخ شرعي، انا الجيل تاع السبعينات، راني عارف واش راني نهضر لك. طيب والدلاح، متى عرفتوه؟ لا هذاك الدلاع وكل شيء هذاك كنتوا تشوفون في وجده فقط، في وجده. شوف الجزائريين ما يقبلوش هذه الهضرة، ولكن انا نقولها بكل صراحة، اعظم الفواكه عرفناها كي تحلت الحدود في 88. النهار اللي تحلت الحدود بين الجزائر والمغرب في 1988، بين الشاذلي بن جديد رحمه الله والحسن الثاني رحمه الله، عرفنا اللوز، عرفنا ال noix de cajou، عرفنا الدلاع، عرفنا البطيخ. حنا ما كناش نعرفو ال noix de cajou. تعرفوا شو ولا ال noix de cajou؟ ما هو هاد ال noix de cajou، حنا في الجزائر نهار اللي دخل علينا في 88 كنا نعيطوا له الكاوكاو العوج. ما هو الكاوكاو العوج؟ هو جاي ال noix de cajou هذاك يجي كي الكاوكاو ولكن اعوج، هو جاي حلو على الكاوكاو. نوع من المكسرات سيد اسعد، بحال مثل الفستق. ايوه هذاك المنعطف هكذاك، منعطف عين الجمل، عين الجمل. لحظة يا صالحه، ايش سميتوه؟ حنا كنا نعيطوا له الكاوكاو العوج، زعما كاوكاو ولكن اعوج. ايوه زيدني ايش كان معاك في هذه الفترة؟ حتى في التسعينات من دخل ال parabole وبدينا نتعرفوا على فرنسا، عاد عرفناه باللي يسموه ال noix de cajou. ولكن في 88 كنا نعيطوا له الكاوكاو العوج، خاطر حنا كنا نعرفوا غير الكاوكاو. ايوه ما نعرفوا لا لوز لا noix de cajou لا قرقاع لا والو. ما هاد الصوالح ما كناش نعرفوهم. النهار اللي تحلت.